هذا التفجير وبعد كده حاولنا نمد وقت وبعد كده هدد بعديها بفتره. فهو كان في طبعا تهديدات مختلفه. جه في الاخر هدد ان هو قدامه 10 دقائق 13 15 دقيقه 13 دقيقه 10 دقائق وبعد كده 5 دقائق. وكانت التهديدات ان هو لازم يا اما نتحرك نبدا بتزويد كهرباء الوقود ونتحرك يا اما هيفكر. واحنا طبعا حاولنا نكسب وقت وقلنا له حاضر وبتاع. طلبنا من السلطات هناك في المطار. للاسف العمليه كانت مطوله معاهم شويه ف يعني اتاخرنا فكنا لازم ننسحب بسرعه. التكريم النهارده تقول عليه الحمد لله يعني حاجه بعد وصولك يعني الحمد لله تمام. كويس انتوا كلكم كويسين شباب مبسوطه كده. كويس انتوا يعني الحمد لله احنا كلنا موجودين وكلنا بخير اهم حاجه. والتكريم احنا متعودين عليه من زمايلنا واخواتنا الكبار والقاده بتوعنا. الحمد لله الحمد لله.